فيديو جديد. اليوم جبت لكم فيديو على تبييض المنطقة الحساسة. وصفه هايلة، جربوها ما تندموش. فيها مكونات بسيطة متواجدة في اي بيت بدون تكاليف، وتكون هذه الوصفة فعاله ومفيدة للبشره، فيها كامل عناصر غذائية ما راحش تضركم. نوريكم المكونات ونبداو الوصفة. عندنا ماء دافي، عندنا مغرفه سكر كبيرة، عندنا نصف كوب ماء ورد، عندنا 3 مغارف كبار زيت زيتون، وعندنا حوالي نصف كوب من طالك للاطفال او مايزينا كما تحبوا. اولا نبداو نديرو شوية ماء يكون دافي، حوالي ملعقة كبيرة، نذوبو فيها هذاك السكر، نديروه دافي باش يذوب لنا السكر بالخف، نذوبوه مليح. هكذا بعد ما ذاب لنا السكر نضيفو ماء ورد حوالي نصف كوب، هكذا ماء ورد عنده فوائد كبيرة للبشرة، مليح مغذي. نزيد لهم كمية تاع الزيتون هكذا، الخليط هذا خلطو كامل كيف كيف. زيت زيتون ثاني عنده فوائد للبشرة، يبيضها وينعمها، يعطيها فيتامينات. يعني هذه الوصفة فيها مكونات مفيدة ما راحش تضركم ابدا. بعد ما تجانسو كامل نضيف هذاك البودرة بالعقل باش يتجانس الخليط تاعنا. نكملو كمية كامل حوالي نصف كوب. كوب اللي تكيلي به المقادير الاخرى كيلي به هذا نفس الكوب هكذا. ضفنا الكمية كامل. نخلطو مليح. تحصلوا على هذه راح تكون سائله parce que راح نستعملوها، نديرو بها مساج في المنطقة المراد تبييضها، في المناطق الحساسة خصيصا. هذه نديروها مر الدوش، اي بعد ما ندوشو، ما لازمش نديروها من بعد ندوشو ولا نغسلو، لازم تبقى في الجلد حوالي 2 سوايع ومن بعد نغسلو براحتنا، حتى تتشرب هذيك المكونات، حتى الجلد تاعنا عفوا يتشرب كامل هذوك المكونات، راح تعطينا نتيجة. نستعملوها مرتين في اليوم لمدة اسبوعين، راح تلاحظوا الفرق. هذه الوصفة ديروها في قرعه ولا اي عصا تكون محكومة الاغلاق، ونستخدموها شحال من نهار ما راحش تفزد. ديروها في فريجيدار، بشرط قبل ما تستخدموها سخنوها لو كان دقيقة قسمه تسخن شوية، ومن بعد ديروا بها ماساج في كامل المناطق. يعني وصفه رائعه. نسيلكم شوية هكا نديروها ماساج. راح تعطينا نتيجة روعه. هكا حتى تدخل كامل في البشرة حتى تنشف، ونبقاو نديرو ماساج لمدة 10 دقائق في كامل المناطق اللي حبيتو تبيضوها. مفيدة جدا هكذا هايلة، ان شاء الله تجربوها. واذا عجبتكم الوصفة واذا عجبكم الفيديو ما عليكم غير الاشتراك في القناة وديروا لي j'aime، ويعطيكم الصحة كامل. ان شاء الله في فيديوهات اخرى قادمة نكون نقدم لكم وصفات اخرى باش تستفادوا منها كامل. يعطيكم الصحة بزاف ومع السلامة.